شو بده يطلع معنا هلا؟ اطلع شوف. شو روكي؟ سلام، كيفك؟ ماشي حالك؟ يا اهلا وسهلا فيكم في الجديد مع الكسار. لا تنسى زر الجرس، ال like، comment، الاشتراك and let's go baby. عزيزي قائد يا محترم. كبرنا ما تبدلناش، تشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش وليت رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، رابورات هيش من فضلت، ما نقدر ما فماش، هيت سيجار بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجار بلاش من fantastic extraordinary. That's how we do it baby. يا كبير يا معلم، ça va الاولاد والبنات، بسطة وتسلك الوضع كله سجلك كالعادة. يعني يا كبير عرفت علي كيف توحشتكم برشا صراحة. صار لي تقريبا 3-4 ايام مش عارف ايمت بالضبط مش منزل لا فيديو، ولكن اليوم حنزلكم فيديو. باهي يا كبير باهي، اكتبوا لي بالكومنتات اهلا وسهلا فيك. لا تنسوا يا كبير انا صار عندي تيك توك، والله صرنا مشهورين على التيك توك يا كساسرة. فوتوا اعملوا لي follow على التيك توك اذا بتحبوا، محتوى مختلف، محتوى تاني، ولكن بيعجب خاطركم يعني. عرفت علي كيف؟ بتلاقيه تحت بال comment وبتلاقيه بال description كمان. عسلو فنجعلها حريقة يا كبير. Arrived at your destination. جمباتا كلنت. ايوه، شنيا الدنيا يا خويا، شنيا الديكور؟ جبت لكم خويا شباب Tunisian street rap خويا. الله يرحم ايامك يا شعر، رحم ايامك. اول ما بلشت انا بال reaction، يعني هذا الحكي من شي سنتين وشوي، يمكن شي 3 سنين ماني ذاكر صراحه، كنت بوقتها بالسعوديه. كان شعر وايهاب الجاكوار هني من اول الناس يعني اللي بلشوا بال reaction، وهن كانوا ال kings يعني، وبعدهم يعني هني ال OGs بهذا الموضوع. ولكن ايهاب الجاكوار وقف، ما بعرف عم بيقول انه في رجعه، ولكن مش عارف شو الوضع. MC شعر خلص صار بكندا، ما بعرف وين صار، مزبط اموره، مركح اموره، عم يدرس، الله يوفقه. عرفت علي كيف؟ ولكن نحب نشوفه ك YouTuber لانه هو بيلبق له هذا الشيء، عرفت؟ Épisode الاولى اجات ماروكي on my right خويا سليمان، واحد الكلفية خويا. اي اي bitch motherfucker، شكون تكون ناوي باش نيك بوكسون، جيت باش نتوري بيك شنون، جيت باش نيك فيك نون، اما motherfucker boy bad، لعبة قاعة مش باي باد، تاع تفرق ليك براد تاع. لحظة لحظة خيي، هون في كلام زي برشا، عرفت؟ فإذا أنت مش قد المسؤولية ما تحضر الفيديو، لأنه شكله فما برشا حاجات لسه حتيجي لقدام. ولكن والله شكله Tunisian rap street هون كاسح يا كبير. تفرق ليك براد، تك تك بليش بليمبي، رابي ضحك كيما الليمبي، fuck fuck وانا مريمدي، تركي اللي بلونتها مش ليمبو ويندي، تعرف من زيبي فهمتني كي جيت من الاخر باخر، نسكت برشا نحكي الداخل wow، تحكي برشا جيب من الاخر wow، رابك funny كيما الاخر wow، شفتو زبي قلتو wow، وا نحضر بالرعد فيكم الرعب بر بر. والله كاسح يا صاحبي، وينك يا اخويا؟ والله احسن من برشا رابرات تو في الساحة حاليا، من جيل جديد ومن جيل قديم. وينك هيك؟ شو عم بتنزل اغاني؟ وين نعمل عليهم جولة بعدين هول الشباب ونشوف شو وضعهم، عرفت؟ منزلين تراكات، ما منزلين كذا ومذا، نعطيهم push كمان عشان والله هذا الانسان bombastic. Nigga بعد بر بر nigga بعد، all of these niggas يتموستو، شبيك مكرس nigga be cool، all of these niggas يتلوسكو، كلامك تحكي تي اوزنو. اي Nice nice. MC شعر حطيت لنا دعايات بنص امه للفيديو، وانا مني مشغل ad block. والله اول واحد شو كان اسمه؟ ماروكا، والله فخم. MC شعر المفروض انت كنت تكفي بهيدي ال série. انا بعرف يمكن في episode 2 بس ما بعرف شو الوضع صراحة، ولكن من زمان انا المفروض اعمل reaction على هيدي الشيء وما عملت عليه والله. اما اول رابر انا فكري غير شيء صراحة، انه ايه رابر بيمشي حاله، ولكن لا، فخمين الشباب. خمسة وخميس عليك، respect ولاد الكل. ويلي Yeah. ابدا ثاجي مخا عدل، شكون اللي دل شكون اللي قال حل، كلمتي قبل ما خرج نكيل ها، موزيكتي عم بوزي ها، شي ما يكيل ها، كلمة الحق ما تخلص شي يا مانيكم ها، مش التراب مش ولاد القحاب، ما نصحاب ما نقرب بعيد علي جو برا زك ما توقفنيش نحفر، يرحم امك اللي يقول برشا بلوجينات يغلطوا، برشا بلوجينات حدد بين يديني زلطوا، برشا بعاب صدتهم يتعلطوا، حل الصورة تلقى خيط، حليت بمقال كلها شوش فريد، لطف بسم الله شفما قاعد نايك برشا. والله جو لذيذ هذا، وريماته حلوين و flow حلو، ولكن المشكلة عم بيقطع نفسه، يعني حاصر نفسه بهذا ال beat، هو ال beat مش لابق له بس ما اكتر من هيك. اما هذا الانسان فخم على الاخر. بلاصتك هذيك بلاصتي ما نشريش وما نسانش، سمحي سمحيش خذي الهيب. ما زلت كي جيت نفيق فينا رهيب لا نضيق الهموم الجيب لا عندي اذن سمعت برشا فن donc jamais تخون برشا بنا coming soon I be coming in your ear so soon. يا ربي العفو يا ربي تعفو كل حد وضعفه. Nice nice. وما تنساش باش تمسح ودنك بعد ما. nice nice والله والله شيء bombastic. والله انا متفاجئ والله. انتوا بتونس المفروض تعلموا هذه الراب، انتوا بال école بالمدارس يعملوا لكم منهج عن ال rap music. يا اخي الواحد يخلق عنكم وبيطلع rapper بالاخر، والله فخمين قسما بالله. Dark Boy خويا، coming in red from all the لحظة، Dark Boy انا يمكن سامع له شيء track officially، يعني track مرتب، ولكن ماني ذاكر شوي. بس اما Dark Boy مرق علي، عرفت مرق اسمه علي. هات لنشوف. beats he's been slaying. MG 23، yeah. طايحة العينين نفس الروتين، نوم street rap بدني من داخل مخزز، ما عملتش footing. كتيبة feeling كاسح كي تايسون في ال ring، مش king وما حاجتي بت bitches توركي في string، وشوهم الزرق ويحبوا على ال pink pussy، معايا ما يتسكر حدا دوسي، نعرف مخ نخدم كيما لوسي. wow برانايك مش تونسي، رابي باش يحكي لي راني كرزة لابس جوتشي، ديما نضحك كيما لوفي كي واحد عشان وين وهو مريتوشي، فيلم خاخ نتوشي فيلو سلام ناكا خاطر ما بحذا كوكي تفس في البهمة تطلع public في الكبابلة تبع، ما تقربش الحوشي خير ما متاعي فيك مبلع، ندريبل ونكنتر نسدد بسكورتي في السلة مع الشلة، نحكي لك اش عايش في زناقي متاع الحومة، مش كيفك نتعوش عنونا وندون اللي معايا ونفرح ميبون، نبني في حياتي يا جورة بيا جورة، كي خسرت ما بكيتش بالعكس ضحكت وحلفت نجيبك اللي ينزم بالغورة بنية والبولة نحطها في الفا، ما تحكيش بالصعيب يا جارك سهل بالبرشا، نستنى في خرجة والصعب باش يتعدى كبر شبعانة منتي اللي تعيط تنتش. الله Dark Boys كمان يا اخي، ما بعرف شو بدك توصف لها، توصف لها شو هالشباب، شو هالرابرات هذي الاخي، منين جايبهم يا MC شعر؟ والله العظيم، والله العظيم هدي حلفت لك بالله العظيم انه احسن من برشا رابرات اول ثلاثة اللي طلعوا، من برشا برشا هول اللي عم يجيبوا ملايين مشاهدات، هون احسن منهم بكتير والله. لكن new generation بال rap music صراحة حتكسر الدنيا، اسمع مني اقول لك الكسار قال، عرفت بعد كم سنة يعني الكسار بيكون مات يمكن، ما بعرف وين بيكون أراضية، ولكن ال new generation هول الشباب حيعملوا boom ما بتفهم. تشا وحياتك تعدت تلحس العفشة عالشفا، هيا شعلينا جينا صبنا وربينا ما هزيتش فرينا، سمي زبي ماكينة والسميرة اللي جاهد شقشنا تشرد، كنا في البرد ما خفنا من العرك من منزل مطرد مفقم في المترو، خدمة نجارة وكيلت بالمترو، ذقت البطالة زيد بتت في الجير، طحانة في الغسرة ما بين، ووقت اللي تحط شكون اللي بقى، وقت اللي نقوم بس حد مرة، نعرف مليح شكون اللي يضحك لي في وجهي في ظهري اشترتاف، من حومة الهاش عشت باش تحكي على الراب، بلاستيك تبيع في المدمس بعد الدب والشراب، نرجع فيك تالي لستاجيات البين، بتانات في الليل تحسيل، ساسيونات فكين تقمير، القعدة وفات شقوف التكسير، بنتاكل شفت عباد تطير، تفكير، وراي عباد حب كان فلوس، مخها كان في الكيف والبنين منين، طايحة العينين نفس الروتين، نوم street rap بدني من داخل مخزز ما عملتش footing، كتيبة feeling كاسح كي تايسون في ال ring، مش king وما حاجتي بتبشس توركي في string، تونس ميبونا you know what I mean، زايد تحكي لي وتقول لي رام قال وانت تقلقل وقلق تكارك تتوركي في party، ترايك ما ينفع تفيك ما تصنع بلاستيك موجودة في الكارتي. nice nice rhyme scheme، nice Dark Boy، chapeau bas يا كبير. والله ما مش عارف شو بدي اقول لك، اذا كل واحد بده يعجبني انا هذا بيطلع الفيديو كلياته هيك. اي والله chapeau bas، يعني بدي احكي الصراحة. والله MC شعر عمل مزبوط، جايب الحاجات ال bombastic الكاسحة وطلعها عنده بالفيديو. دوبي دوبي. yeah close friends I got no time، لاقي وقت روحي مع نفسي ال rhyme، وحدي في البيت مع beat نخايم، يسكت كل شي كي فوق راسي تغايم. I been killing that shit, yes I been killing my beats، عادي حق تعبي ومش من الحيط، صاد اللي بطل وما لبسش الكيت، عادي حق تعبي نرابي bro you can't stop me, wow burn again this young me you know، شبلين شب سألوني هوس، راسي لي هلك اهليك معبي ما تعبيهش ليك، نستيكي ما فرغ ستيك cause I'm living as a real man، كان البلوطة fake، خسر كل شي ما يوجعني break up when I like something I'll pick up, I don't wanna stick up، في توري مطور I don't wanna stop، صعب صعب. تحسهم اول شباب يعني من هون للي ورا بتحسهم من نفس ال école يعني، عرفت؟ بتحسهم انه نفس المدرسة طالعين منها. في شبه بال flow، في شبه بال scheme rhymes، وهذا الشيء مش سيء يعني، لا مش عم بقوله بصورة سيئة، بالعكس بصورة منيحة يعني، لانه هن اخذين شيء منيح وعم بينشروه. بس في كل واحد وشخصيته، ما راح اقول لكم مين، بس في عندك مثلا Dark Boy صراحة متفوق عليهم كلهم بقدام الميكروفون، عرفت؟ كشخصية. فهمت علي كيف؟ انه ما بس عم بيرابي، لا كمان شخصيته قدام الميكروفون مبينة يعني. نلعب على الراب كره لي حاب خاطر لي كرهته صنع مني ثراب هذاك عليه نجازي في روحي بعقاب. Cause I'm feeling like I'm living as a killer and you chillin' in the life. Everybody دايما وانا سكيمة تاتا تخونس كل واحد منهم خايف. داخل على المجد ومشني خايف، مع حاجتي بحجد وحدي نصايف. يا وحدي نصايف، يا وحدي نصايف، وحدي نصايف، وحدي نصايف. Don't fight with the young man, cause he ain't got nothing to lose. Everybody wanna be a man, yeah, but they can do what I do, cause I'm living in an imaginary world. And aim to pick and choose, I don't want any chance. I ended up with rejection. والله عنده accent حلو، يشتغل عليها بعد شوي بيطلع عنده شيء فخم على الاخر. يخدم بس على كان ال English language ويدخل فيها شوي Tunisian accent، بيطلع international على الاخر يعني. خويا my man my homie يودا، يودا بيشبه ديدن كانون. I'm sick of the same gimmicks, some niggas can figure they're lame, yeah. They think it's a game, can't fuck on my thing, efforts be aimless. Duffel bags on our backs, payday shit. What was that? You can never get it back, we ain't even conversating. You just copy and paste it. Ask around about my name, yeah. Never thought about the fame, yeah. Motherfucker, I got my brothers with me when they see me look away, yeah. You ain't the only umbilical cord, your mama just did it before. Equivalent sound of a whore, just walk out the door. Nigga, the danger is imminent. Started a riot as fire as I get. Anger is permanent, all of my niggas be lurking. They murder your crew and just head to the bar, yeah. Certain we going berserk, it's affirmative, nigga, the weed is involved, yeah. And me and Criffy's have been on, better than a veteran, you gotta put me on. Even though I got a couple of songs, I can never get a thing out of y'all. Probably should've been feeling sins in it all. All of you rappers is cringy and odd. Fuck, I would rather be sinking and fog. In a blink, I be gone. Ring, ring, nowadays, everybody call. Ring, ring, nowadays, everybody call, yeah. وحش يا يودا، وحش وربي وحش. ليك انا بصراحة بالبداية قلت بلشت انا من ازهق شوي، رجعت بالفيت بال fast flow قصص وحركات. والله صراحة bombastic fantastic extraordinary. غير لي mood ي هالفيديو، غيروا لي mood ي هالشباب والله. Big respect اذا في حدا عم بيحضرني منهم، والله big respect، chapeau bas لكم كلياتكم جميعا، وربي يوفقكم لانكم تستاهلوا صراحة، عرفت؟ ولكن عنا ال public اجمالا، public الراب بيظلم، بيظلم جدا، فخليكم مثابرين ومتابعين لانه شوي بدها تعب القصة، عرفت؟ فاهمكم، انا فاهمكم، فاهم شو الموضوع كلياته يعني، ولكن شو بدنا نعمل؟ حصيلو هذا تقريبا 6:36 ثانية من الفيديو، نعمل part 2 ومنكفي، عرفت علي كيف؟ طبعا يطلع الفيديو طويل جدا وتزهقوا. فلذلك الامر اذا حبيتوا هذا الفيديو منكفي فيه، ما حبيتوا اقترحوا لي حاجات تانية. Bye، لا تنسوا like comment share اشتراك، نحبكم برشا، ليلتكم زينة and let's go يا baby. كبرنا ما تبدلناش، نشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش ولات، رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، rappeur ات هيش من فضلت، ما نقدر ما فماش، هيت سيجارة بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجارة بلاش Bombastic, fantastic, extraordinary. That's how we do it, baby.